مولاي. قلت له مولاي مولاي ترى الجربه بس ما طولت. ليش؟ قال لأن كانت الزهره تترسمها. قلت له عباس شنو اصعب موقف بالطف الذاك؟ قال شفت دمعه رقيه وكلبه بكفر. قلت له من طاعن جفوفك فكرت بيش؟ قال الدرب نار وجهال حسين حفه. قلت لو تكتب شارتك شابختك منين؟ قال بكاروك ورحت لحسين. يوقف يمك يرجف لا محتر ولا بركه. ودانا ابو فاضل كشف واستطلاع والظاهر زينب بكم شخص ما ديه. وودانا وتخيلنا الهول بالشام مي حكايه زايد يكتب له راعي. والرفع راسه على زينب والكتب على الباب خليه يعرف الحليبه الرضعه تشبيه. ولك بس زينب قمر والشام نص الليل دنق للقمر لا عينك اطفيه. ولك بس زينب قمر والشام نص الليل دنق للقمر لا عينك اطفيه. واليزامط والصحف قلوله موجودين. امنها ابو فاضل يم وطيها. ولا خايب هاي معون تستاهل تطيح رقاب هم يرجع شمر وينوب. ولا كان ماكع للمناح الروس تعال عبرنا يلا الطب مباني. وشمر ولد الوطن فوق الصحر رايات زينب تنهب شاوف وتلفي. وطحنا على الولد توزيع لاهل البيت واحد يم علي وواحد فزع. طحنا على الولد توزيع لاهل البيت واحد يم علي وواحد فزع عليها. يمر بيك الهوى لابت علي ما هي يمر بيك الهوى لابت علي ما عيب هاي الزنود المن الربي. وش عنده النفس يصعد وينزل كور رقيج واحده وتطلق تراكيها. الا النوق احسنها تريض ذايل حقها بدايه. لو يبتيلش كلب باسمه تفق يصفن شنو من زلمه من يختار حتى قبته تدخل. يبتيلك كلب باسمه تفق يصفن شنو من زلمه من يختار حتى قبته تدخل. وبقماطه وكفل مو بنت حي فلان كافل بتعلم وترهد. ويبتيلك كلف ما يابت النسوان. وكون ابن الشريكه شمر الذرعان يقول له حسين لا تدخل حرب بالتعليق تقعد بصدق. لا خيال لا يقابل. العباس يمر